السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الشعرية باللحم، تتجي غزاله بزاف. كل واحد والطريقة ديالو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه ديال دنيا فلوق. غادي نرمي ان شاء الله اللحيمات كي شفتوا معايا، قطعهم عشوائيين، المهم غير الطروفه ما يكونوش كبار بزاف، يكونوا غير صغار. وغادي ندير العطريه دابا البنات، العطريه او البهارات كل واحد واش يسميها. غادي ندير تحميره كي شفتوا معايا، معلقه كبيرة مع عامرة ديال التحميره، عاود الابزار كلتي ديال mélange ما بين البزار وسودانيه خرقوم عرق، وعاود معلقه كبيرة مع عامرة ديال السكنجبير، ضامه ديال الزعفران وشوية سمن. انا دائما تنطيب السمن البنات، تيجي لذيذ وتيلذذ الماكلة وتيجي زوين بزاف. جربوا هاد الطريقة ديال الشعرية تجي غزاله بزاف. وغادي ندير شوية قزبر ومعدنوس وشوية غادي نخليه يعاود في الاخير. وغادي ندير بصيله كبيرة مشلضه كي شفتوا في لاله الحادكه، ومطيشه عاود كبيرة حتى هي مشلضه. لاله الحادكه نفعتنا بزاف البنات، وكاينه ديال الضوء حتى هي تتسهل الصراحة، ولينا حنا طالبين غير الساهله. ودابا كي شفتوا معايا غادي ندير الزيت mélange ما بين الزيت البلدية والزيت الرومية. واخا الزيت راه غالية البنات، ولكن راه تتلذذ واخا ديروا غير شوية. دابا ان شاء الله كي شفتوا معايا غادي نشعل البوطه وغادي نحط الكوكوط ديالنا باش تقلالي، وعاده غادي نمشي ان شاء الله باش نصب معكم البصاره ديال الفول. غير هو البنات الماء يكون ديما غليان، دائما ملي تبغيو طيبوا ديروا الماء غليان، ملي تبغيو ترويو ديروا الماء غليان، تيلذذ الماكلة احسن من الماء بارد عفوا. دابا حيدت قبالتي داكشي كان مرون، وجبت حدايا القزبر ومعدنوس. والشعريه البنات تكون غليظة ولا متوسطه بحال، اما خذوا المتوسطة اما خذوا الغليظة، ما تاخذوش الرقيقة بزاف باش ما تعجنش ليكم. هنا راني نقيتها بما تقلى لي اللحم كيف قلت لكم. انا غادي نمشي ان شاء الله للبصاره. والشعريه خذوها غليظة وما تغسلوهاش البنات، ما تغسلوش الشعرية نهائيا. الا غسلتو الشعرية غادي تعجن ليكم، غير نقيوها صافي. هنا كي شفتوا معايا عندي كيلو ديال الفول، غسلته جوج مرات حتى لثلاثة بطبيعة الحال، تنقيو عاد تغسلوه. وغادي نرمي دابا في الكوكوط، وغادي ندير العطريه ديالو الساهله ماهله ودغيا تيطيب البنات. وعندي هنا واحد 9 الفصوص ديال الثومه، البصاره تتشكر الثومه بزاف البنات. وهنا عندي العطريه، عندي معلقه كبيرة ديال الكمون، تتشكر الكمون بزاف. وعندي سودانيه وليبزار تندير mélange، وعندي معلقه عاود كبيرة مع مرة ديال التحميره، وعندي الملحة كيف شفتوا معايا. وعلى حسب الذوق عاود من طيب عاود ذوقوا، الا كانت خاصها الملحة زيدوها. والحار على حسب كل واحد، كاين اللي تيبغيها حارة كاين اللي ما تيبغيهاش. اش في الاخر عاود غادي نديروا شوية الكمون وغادي نديروا شوية سودانيه باش نزوقوا. غادي نديروا هنا الزيت العود، سمحوا لي الصويت ديالي مشى. نديروا الزيت البلدية كيف شفتوا معايا. القطنيه كاملة تتبغي الزيت البلدية، واخا كيف قلت لكم راه غالية ولكن راه ضروري منها، surtout في القطنيه ضروري منها. هنا عندنا الماء غليان، غادي نحاول نعمر الكوكوط حتى تقريبا عند يديها، وغادي نسد عليها وغادي نخليها تقريبا واحد نص ساعة حتى لساعة الا ربع باش طيب لي مزيان. من بعد ان شاء الله غادي نديرها في ديك l'appareil ديال المطيشه، نرجعها الكوكوط عاود مرة ثانية باش تغلى، وما نغليهاش عاود بزاف باش ما تختارش ليا البصاره قد ما هي تتبرد وتزيد تتخسر البنات. ردوا معاها البال. هنا كيف شفتوا معايا راني سديت عليها الكوكوط ودرت صفارة. وهنا اللحم ديال الشعرية راه تيتقلى حتى هو، غادي نرويه بالماء غليان. غادي نعمر الكوكوط مع الشعرية، تتشرب ليا البنات بزاف، ردوا البال الشعرية تزيد وتتشرب الروا بزاف. تنعاود نذكركم البنات الشعرية ما تغسلوهاش، انا هنا خديت الغليظة، اللي بغى المتوسطة ياخذها، الرقيقة بزاف غادي تعجن ليكم. دابا كيف شفتوا معايا غادي نروي، ومن بعد ان شاء الله باذن الله غادي نتلاقاو. من غادي نروي ان شاء الله ويطيبوا لي الحيمات، غادي نرمي الشعرية. المهم نتوما معايا. هاي البصاره البنات ديالنا وجدات كي شفتوا معايا. انا حليت الكوكوط، خليت الكوكوط. حتى بردات عاد باش حليتها. ما تزربوش بحالي البنات، انا تنحل الكوكوط وهي باقا سخونه، هذا غلط كبير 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 بزاف. ردوا البال، صحتنا اهم. وقت ما طابت اشنو زربنا. انتم كيشتو معايا انا l'appareil ديال المطيشه، يعني غادي ندير البصاره وغادي نطحنها كيف قلت لكم. وهذه راه الشعرية لحمها هو طاب عندي هنايا. دابا غادي نعاود نشعل عليها بمغلالي عاوتاني، عاد نرمي الشعرية. الا كانت عندكم الفلفله مزاود ديال الفلفله حارة ديروهم، راه تيجيو زوينين بزاف. انا ما عنديش ما زعما رميتهم. وهنا عندي واحد 4 حتى ل5 المعالق كبار ديال مطيشه الحك، هي تتشكر مطيشه الحك البنات. وغادي ندير هنايا شوية الروا كيف شفتوا معايا، غادي ناخذو من الكوكوط وغادي نحرك بما دابت ليا مطيشه المركزة طماطم بما دابت ليا، وعادي نرميها ان شاء الله في الكوكوط. عاد ندير الشعرية، ها نتوما البنات كيشتو معايا، والقزبر ومعدنوس حتى هو عادي نرميه دابا. غادي نشعل على الكوكوط بما غلات ليا، عاد ندير الشعرية وندير القزبر ومعدنوس، تيجي واحد اللذة زوينة بزاف. هاي البصاره ديالنا البنات، هي وجدات ليا. دابا ان شاء الله غادي نرجعها للكوكوط ونشعل عليها عاوتاني وتزيد تغلى ليا بما اختارت ليا شوية، ونزيدها زيت البلدية هي زيت العود، وتختار ليا شوية. وان شاء الله في نهاية الفيديو غادي نوريكم الطبق ديال الشعرية كيفاش جا، والبصاره حتى هي كيفاش جات. هنا الشعرية راه طابت ليا البنات كيف شفتوا معايا، تتجي واحد المذاق واحد الريحة يا سلام. هنا كي شفتوا معايا راني نقصت الروا باش ان شاء الله الا بقات ليا الشعرية الغد ليه نعاود نعطيها لوليداتي ولا ناكل حتى انايا، نعاود نزيد فيها غير هاد الروا اللي نقصت منها ونسخنها. الا خليت هاد الروا البنات وبردت ليا الشعرية غتشرب ليا الروا كامل. هنا البصاره هي تتغلي، يعني دير غير شوية صافي وعادي نطفي عليها. كيف قلت لكم قد ما القطنيه كلها امتى تكون سخونة تتكون جارية شوية، غير تتبرد تتزيد تختار كثر. انا ما تنبغيهاش خاطره بزاف بزاف بزاف، تتجي بحال الخبزة، يعني تتجي عاقده بزاف. واخا انا البنات راهني ما تناكلهاش القطنيه كاملة، ما عنديش معاها، واخا فيها فوائد كثيرة بزاف، ما تحرموش ريوسكم منها وليداتكم حتى هما. تبارك الله فيها فوائد كثيرة ومتعده. هنا الطبق كي شفتوا معايا راه وجد، تتجي زوينة بزاف. ودرت ليها شوية السودانية وشوية الكمون وشوية الزيت البلدية. الشعرية حتى هي وجدت البنات كي شفتوا معايا الشكل ديالها غزال بزاف. نتمنى تجربوها، تتجي زوينة وتتجي لذيذة. نتمنى يكون فيديو عجبكم. نتلاقاو في الفيديو قادم ان شاء الله الا بغى الله. تهلاو في ريوسكم ومع السلامة.